Chers élèves, bonjour. Alors aujourd'hui, avec Easy French, avec Wafar Hassan, on va vous présenter comment écrire un texte argumentatif. Alors, à travers cette vidéo, on va voir les étapes du texte argumentatif et plus spécialement l'introduction et le développement. Alors أعزائي التلاميذ عبر هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا جوج مراحل مهمة في كتابة النص الحجاجي، وحنا تنعرفوا أن في السنة الأولى بكالوريا النص الحجاجي تياخذ واحد الحيز كبير من الاهتمام ديال التلاميذ، بالخصوص أنه تيكون على 10 النقاط في الامتحان. alors بالتالي هذا الفيديو هذا ممكن يساعدكم أنكم تكتبوا النص بشكل جيد، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وما تنساوناش بيان سور بلي كومونتير و بلي جيم، ونتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم. alors on va commencer ان شاء الله. allons-y. alors dans ce vidéo on va voir un plan, on va suivre un plan انتبهوا واحد المخطط ان شاء الله. alors la première étape, on va faire la définition du texte argumentatif ولا تعريف النص الحجاجي. المرحلة الثانية on va voir les étapes à suivre pour écrire un texte argumentatif. غنشوفوا منهجيات وخطوات كتابة النص الحجاجي، وفي هذه المنهجية غنشوفوا فقط جوج فقرات اللي هما المقدمة l'introduction et الفقرة الثانية اللي هي le développement اللي تنسميوها باللغة العربية العرض. alors on va commencer d'abord par la définition. La définition du texte argumentatif. تعريف النص الحجاجي. Alors, le texte argumentatif est un texte dans lequel l'auteur défend un point de vue ou réfute une thèse de manière rationnelle en s'appuyant sur des arguments. Alors, باللغة العربية اش تعني هذا الكلام هذا؟ alors النص الحجاجي أو النص الجدلي هو نص يدافع فيه المؤلف عن وجهة نظر أو يدحض أطروحة بطريقة عقلانية قائمة على الحجج. يعني باختصار النص الحجاجي هو واحد النص تندافع فيه على واحد وجهة نظر، وباش ندافع على هذه وجهة نظر خاصنا نستعملوا بعض الحجج. دونك هذا هو النص الحجاجي. نشوفوا واحد المثال باش نفهموا أكثر هذا النص الحجاجي. alors on remarque dans cette photo, ou bien on voit dans cette photo deux personnages. تلاحظوا في هذه التصويرة جوج شخصيات. alors un homme qui fume et une femme qui est contre lui. alors تنشوفوا واحد السيد اللي تيدخن مدخن، واحد المرأة اللي هي ضده. alors هذه المرأة عندها واحد وجهة نظر، نشوفوا شنو هي وجهة النظر ديالها. alors وجهة النظر ديالها شنو قالت؟ personnellement je suis contre le tabagisme. انا شخصيا ضد التدخين. alors هاد الجمله اللي قالتها السيده هذه تتسمى او بيان اون لابيل لو بوين دو فيو، تنسميوها وجهه نظر او اطروحه. وحنا حنا مثلا فاش نبغيو نكتبوا النص الحجاجي ضروري تندافعوا على واحد وجهه نظر ولا على واحد الاطروحه معينه. مثلا اذا كان عندنا مثلا النص الحجاجي تيتكلم مثلا على مثلا لا بين دو مور، حكم الاعدام مثلا اللي كنا شفناه في القصه ديال لو ديرني جور دان كونداني. الوغ هنا انت خصك تاخذ واحد وجهه نظر، خصك تاخذ واحد الموقف، اما انت مع يعني حكم الاعدام ولا ضد حكم الاعدام. علاش؟ باش من بعد فاش تبغي تكتب الحجج ديالك خصك تمشي مع واحد الاتجاه معين. ولا مثلا الا تحط لك مثلا لا بوليغامي تعدد الزوجات اللي شرنا ليه مثلا في لابواطا ميرفي. الوغ هنا خصك ثاني تعطينا مثلا واحد الحجج وتمشي تاخذ واحد وجهه النظر تمشي معها، ولا واحد الاطروحه تمشي معها، ولا واحد الموقف تمشي معه، وتعطي مجموعه من الحجج عليه. الوغ رجعوا للمثال اللي عندنا هنايا. دونك هاد السيده ثاني عجبات جاوبت السيد اللي هو اللي تيدخن ولا لو بيرسوناج كي فيم، et il lui a dit personnellement je suis contre le tabagisme car le tabagisme est nuisible à la santé et peut causer des maladies mortelles comme le cancer et le poumon. alors هاد الجمله اللي استعملت هنايا اذا السيده بدات تدير ما يسمى ب les arguments، بدات تدير الحجج.
اذا الحجج هما اللي تنديروا حنايا غالبا في العرض ديال النص الحجاجي، والحجج هي اللي تتسمح لنا باش ندافعوا على وجهات النظر ديالنا. ولاحظنا هنايا عطاتو جوج حجج، ولا حجه وحده اللي بناتها على الصحه اللي هي قالت لي لو تاباجيزم انويزيبل على السونتي، على التدخين مضر بالصحه، il peut causer des maladies mortelles. دونك هنا بدات تعطي امثله على هذا الاضرار بالصحه، ووصلت حتى الامثله دقيقه جدا اللي هي لو كونسير دي بومون اللي هو سرطان الرئه. الوغ هذا مثال بسيط اللي تعرفنا شنو هو النص الحجاجي. دابا غندوزو ان شاء الله المنهجيات وبعض النصائح لكتابه النص الحجاجي وكيفاش نكتبوا هذا النص الحجاجي. الوغ les étapes à suivre pour écrire un texte argumentatif. منهجيات وخطوات كتابة النص الحجاجي. الوغ نبداو هاد الخطوات ونشرحوهم، وهاد الخطوات قبل ما نهضر عليهم يعني خاص التلاميذ يتبعوهم بالحذافير ديالهم الا بغاو يكتبوا نص حجاجي في المستوى. الوغ on va commencer par la première étape. étape 1 المرحلة الأولى. Alors, في المرحلة الأولى ou bien l'étape 1, alors on doit lire attentivement et à plusieurs reprises le sujet proposé, repérer les mots clés et les idées les plus importantes. Alors باللغة العربية علينا قراءة الموضوع بعناية وبشكل متكرر وتحديد الكلمات الدالة والأفكار الأساسية. alors نشرحوا هذه الفكرة هذه اش تعني هذه المرحلة. هذه المرحله يعني فاش تحط لنا الامتحان ديالنا وتنوصلوا للمرحله ديال الانشاء ولا ليكسبرسيون كريت، خصنا نقراو نص الموضوع بشكل جيد، يعني نقراوه ونحاولوا نقلبوا في وسط هذاك نص الموضوع على بعض الكلمات المفتاح اللي يمكن تجيب لنا افكار ويمكن تجيب لنا حجج اللي ندافعوا بها على وجهات النظر ديالنا. والقراءه يعني خصها تكون قراءه يعني بشكل جيد حتى نفهموا هذاك الموضوع. دونك هذه هي المرحله رقم 1، هي قراءه الموضوع بشكل جيد. alors ندوزو للمرحله الثانيه étape 2. alors dans l'étape 2 qu'est-ce qu'on va voir? dans l'étape 2 on va prendre position par rapport au sujet et choisir la thèse qu'on veut défendre. alors en arabe علينا اتخاذ موقف حول الموضوع واختيار الأطروحة التي نريد الدفاع عنها. إذا هنا باش نشرحه بشكل مبسط أكثر، فاش يكون عندنا تحطنا الموضوع ونقراو الموضوع ونفهموه مزيان خصنا ناخذ موقف من الموضوع. مثلا إذا كان الموضوع عندنا هو التدخين، إذا خصنا نشوفوا راسنا واش حنا مع التدخين ولا ضد التدخين. إذا خصني ناخذ واحد الاتجاه باش نكتب النص ديالي بشكل جيد. إذا كنت ضد التدخين يعني خصني نعطي واحد الحجج، خصني نوجد واحد الحجج اللي غتكون ضد التدخين. ولا مثلا تعطاتني لا بين دو مور يعني حكم الاعدام، خصني نشوف حجج اللي تكون اما مع ولا ضد. اذا خصني ناخذ واحد الموقف اما نكون مع الموضوع ولا ضد الموضوع اللي تعرض عليا في الامتحان. اذا هنايا المرحله الثانيه هي اتخاذ موقف. خذ موقف من الموضوع ديالك، واش انت مع ولا ضد. المرحله الثالثه في كتابه النص الحجاجي. alors on va voir l'étape 3. alors l'étape 3 qu'est-ce qu'on va voir? alors après la lecture et l'analyse du sujet, mettre les idées au brouillon et rechercher des arguments pour soutenir la thèse en les illustrant par des exemples. Ensuite organiser les idées et faire un plan du texte selon une méthodologie précise. alors نشرحوا هذا الكلام هذا بالعربيه باش نفهموا شنو هادشي تيتقال. alors بعد قراءة وتحليل الموضوع، صياغة الأفكار في المسودة والبحث عن الحجج لدعم الأطروحة مع إعطاء أمثلة توضيحية لكل حجة، ثم تنظيم الأفكار ووضع مخطط لكتابة النص وفق منهجية محددة. نشرحوا هذه الهضرة هذه باش نفهموا أكثر. alors من بعد ما تنقرأ الموضوع مزيان وتنفهم الموضوع ديالي، ومن بعد مثلا ناخذ الموقف مثلا واش انا مع ولا ضد. مثلا نفترضوا انني كنت ضد التدخين، غنمشي ناخذ ورقه الوثائق ديالي وغنجاوب على هذا السؤال اللي
لماذا أنا ضد التدخين. لماذا أنا ضد التدخين. Pourquoi je suis contre le tabagisme. alors نطرح هذا السؤال هذا ونبدا نحط مجموعه من الافكار اللي تدعم الفكره ديالتي علاش انا ضد. alors هاد الافكار نبدا نرتبهم وكل فكره هي عباره عن حجه وهذوك الحجج نعطي عليهم امثله. بحال مثلا نقدر نقول لك انا ضد التدخين لان التدخين مضر بالصحه. وكمثال على ذلك التدخين يعطي العديد يؤدي الى العديد من الامراض مثلا كالسرطان وكذا وكذا. اذا هنا انا اعطيت الحجه اعطيت الفكره زائد اعطيت مثال على الفكره يعني مثال اللي تيبين الفكره اكثر ولا تدعم الحجه اكثر. اذا هذه هي المرحله رقم 3 وهذه المرحله مهمه وتتطلب من التلاميذ يعني جوج حويجات. الحاجه الاولى ان يكون عندهم افكار ويكون عندهم كلمات. والحاجه الثانيه هما انهم يكونوا عندهم ادوات ديال الربط يكونوا مسيطرين يعني مسيطرين على الادوات ديال الربط باش يمكن يكتبوا لنا نص في المستوى. الوغ دابا غندوزو للمرحله رقم 4 l'étape numéro 4. alors pour l'étape numéro 4 alors qu'est-ce qu'on va voir. l'étape numéro 4 au brouillon rédiger le texte en 3 parties. l'introduction, le développement et la conclusion. ensuite faire une relecture pour l'affinement. alors بالعربيه اش يعني هذه الهضره هذه. كتابه النص في المسوده في 3 اجزاء المقدمه العرض والخاتمه. ثم القيام باعاده القراءه من اجل التدقيق اللغوي وتحسين النص قبل نقله على ورقه التحرير. alors بشكل مفصل ولا بشكل مبسط. alors فاش نكمل الكتابه ديالتي نكتب الافكار ديالي مزيان ونصيغهم مزيان غنحاول نصايب النص ديالي نكتب النص ديالي الحجاجي باردون ولا لو تكست ارغيومونطاتيف ديالي ونستعمل لي ليان لوجيك. شنو هما لي ليان لوجيك؟ هما ادوات الربط نستعملهم كيفاش نربط ما بين فكره وفكره وفكره وندوز ونكتب داكشي في الوساخ وندير اعاده تصحيح. هنايا خاص النص يكون يعني مكتوب بشكل جيد يعني المقدمه والعرض والخاتمه. وهنايا ضروري نوصيكم على واحد المساله اللي هي ضروريه هي الخط. الوغ الخط خصو يكون واضح جدا ونتفاداو الاخطاء الاملائيه وندخلوا بجوج مربعات في كل فقره باش نبينوا كل مرحله. وهنايا ضروري من اعاده القراءه باش نتاكدوا من اننا ما درناش اخطاء املائيه ونتفاداو ان النقاط يتنقصوا لنا بسبب اخطاء املائيه ولا بسبب ماجيسكول ما درناهاش ولا باي سبب اللي هو يقدر يكون تافه. اذا هنايا هذه هي اخر مرحله في الكتابه قبل ما ننقلوا على ورقه التحرير. وما ننقلوا على ورقه التحرير حتى نكونوا تاكدنا من اننا تفادينا هذه الاخطاء اللي دوينا عليهم دابا. الوغ ندوزو دابا للمرحله ديال الاجراء ونشوفوا دابا هذا الشيء بالتفاصيل يعني ونشوفوا الطريقه باش غنكتبوا هذا النص هذا اللي هي طريقه يعني جد مفصله ان شاء الله. الوغ ندوزو دابا المرحله الاولى المقدمه. كيفاش غنكتبوا المقدمه. alors pour écrire l'introduction on suit généralement 3 étapes. لكتابه المقدمه نتبع عادة ثلاثة مراحل. alors نشوفوا هذه المراحل شنو. المرحلة الأولى تتسمى étape 1 le sujet à mener ou bien annoncer le sujet اللي هي عرض الموضوع. يعني أنني في المقدمة خصني ندير واحد الجملة بسيطة اللي غنشير فيها الموضوع. مثلا في أيامنا هذه كثر الحديث حول تعدد الزوجات ولا مثلا في أيامنا هذه كثر الحديث حول الإعدام ولا في أيامنا هذه كثر الحديث حول كورونا. إذا هنا تنشير الموضوع تنشير ليه باش نبين لهذاك اللي يقرا الموضوع اشنو هو الموضوع اللي غنهضر ليه. يعني هذا يتسمى لو سوجي اموني ولا انونسي لو سوجي. المرحلة الثانية تتسمى étape 2 le sujet posé définir une problématique طرح الإشكالية. ما معنى طرح الإشكالية؟ إذا هنا في طرح الإشكالية يعني في المقدمة دائما تنكتب واحد الجملة ولا جوج جمل. هاد جوج جمل ولا جملة تنطرح فيهم الإشكالية. يعني ما معنى تنطرح الإشكالية؟ تنشوف أشنو هما وجهات النظر المختلفة اللي كاينة في الموضوع. مثلا
يعني فاش قدمت الموضوع قلت لك في ايامنا هذه كثر الحديث حول موضوع كورونا ولا حول موضوع التدخين، نقدر نجي ونطرح الاشكاليه واش غنقول. ومنه الموضوع يقسم الاراء الى فئتين، الى مجموعتين. المجموعه الاولى تقول مثلا ان مثلا التدخين مضر، والمجموعه الثانيه تقول ان التدخين هو وسيله مثلا لنسيان المشاكل. اذا هنا عطيت وجهه النظر ووجهه النظر المعاكسه. ولا مثلا اللي كنا تنهضروا على مثلا حكم الاعدام، نقولوا مثلا المجموعه الاولى تقول بان الاعدام هو وسيله للحد من الجريمه، والمجموعه الثانيه ترى العكس، ترى ان الاعدام هو مثلا خرق لحقوق الانسان وهو حق الحياه مثلا. الوغ هنا تسمى لو سوجي بوزي، يعني طرح اشكاليه. اذا هنا باختصار تعطي الفكره اللي تندعموها والفكره اللي ما تندعموهاش، طرحهم بجوج في وسط المقدمه. المرحله الثالثه اللي هي étape 3 le sujet divisé annoncer le plan. يعني annoncer le plan هنا كاين واحد الخطا تما ماشي عرض الموضوع. annoncer le plan هو يعني اننا نحدوا اشنو غنديروا في العرض. مثلا وفي هذا النص سوف نتحدث عن كذا ثم كذا ثم كذا. إذن on va parler de en premier plan on va parler de مثلا des causes, ensuite on va parler des conséquences. نقدروا نتكلموا في البداية عن الأسباب ثم نتكلم عن النتائج. إذن هنايا تعطي شنو غدير في العرض مثلا. إذن هادو هما المراحل الثلاثة تنديروا في المقدمة. ودابا ندوزو باش نشوفوهم مرحلة مرحلة وبالتفاصيل المملة وباش تعرفوا كيفاش تكتبوهم بطريقة مباشرة وبالترجمة باللغة العربية إن شاء الله. Alors on va commencer. Alors دابا نبداو المرحلة الأولى في المقدمة اللي هي عرض الموضوع ولا annoncer le sujet. دابا نوريكم طريقة كيفاش تكتبوا مباشرة في النص ولا في ورقة التحرير، كيفاش تكتبوا عرض الموضوع، كيفاش تكتبوا المقدمة بطريقة يعني محترفة، وبطريقة أن إذا شافها أستاذ مثلا يصحح لك يعطيك النقطة ويعرفك أن عارفة شنو هو النص الحجاجي. إذا نشوفوا بعض الأمثلة كيفاش تكتبوا هذا عرض الموضوع. نبداو. الا بغيت نعرض الموضوع يعني نشير للموضوع اللي بغيت نهضر عليه ولا اللي تحط ليا في الامتحان. مثلا نبداو بالطريقه الاولى. الطريقه الاولى ممكن نقولوا مثلا de nos jours on parle beaucoup de plus le sujet. نترجموها بالعربيه باش نفهموا واش ثاني. في ايامنا كثر الحديث حول مثلا في ايامنا كثر الحديث حول كورونا. في ايامنا كثر الحديث حول التدخين. مثلا نقولوا بالفرنساويه de nos jours on parle beaucoup du corona. de nos jours on parle beaucoup de la peine de mort. de nos jours on parle beaucoup de la polygamie. اذا الموضوع اللي تعطاك تحط فيه الجمله الاولى، هذه هي اول جمله يمكن تحط في الامتحان. الا ما عجبتنيش هذه الجمله عندي طريقه اخرى باش نكتبوها. نشوفوا الطريقه رقم 2. actuellement le sujet de زائد السوجي زائد الموضوع a fait couler beaucoup d'encre. نشوفوها بالعربية شتاني. حاليا أسال موضوع كذا الكثير من الحبر. مثلا حاليا أسال موضوع كورونا الكثير من الحبر، يعني تكلمت عليه الصحافة بزاف. داكوغ، هذه أسال الكثير من الحبر. ولا مثلا حاليا أسال موضوع العنف مثلا ضد المرأة الكثير من الحبر. نشوفوا بالفرنساوي كيفاش غنقولوا لهم. Actuellement, le sujet de la violence contre la femme a fait couler beaucoup d'encre. Actuellement, le sujet de, je ne sais pas, de la polygamie a fait couler beaucoup d'encre. Actuellement, le sujet de tabagisme, du tabagisme a fait couler beaucoup d'encre. إذا أنت تحط الموضوع في ذاك المربع الأخضر اللي تشوف. ما عجبتنيش هذه الطريقة، نوريكم طريقة رقم 3. طريقة رقم 3. Aujourd'hui, partout dans le monde, la question de suscite beaucoup d'intérêt. Alors, je vois بالعربية. اليوم حول العالم تستدعي قضية كذا الكثير من الاهتمام.
مثلا بالعربية نقولوا اليوم حول العالم تستدعي قضية كورونا الكثير من الاهتمام. Aujourd'hui, partout dans le monde, la question du corona suscite beaucoup d'intérêt. Alors هذا ثاني أسلوب آخر، وبالنسبة لي هذا هو الأسلوب المفضل باش تعجبني مبدا النصوص. alors ننصحكم بهذا الأسلوب رقم 3، دونك أسلوب جيد إن شاء الله. نشوفوا أسلوب رقم 4. De nos jours, le thème le plus abordé de l'actualité est celui de. شوفوا بالعربية شاتاني. حاليا الموضوع الأكثر نقاشا وتداولا في الأخبار اليومية هو، مثلا نقدر نقولوا حاليا الموضوع الأكثر نقاشا وتداولا في الأخبار اليومية هو كورونا. ولا مثلا فرنساوية de nos jours le thème le plus abordé de l'actualité est celui du corona. d'accord. إذا هادو 4 المراحل ولا 4 الأمثلة ولا 4 الطرق باش نكتبوا أول جملة في النص الحجاجي في الامتحان إن شاء الله. alors دابا نشوفوا المرحلة الثانية ولا الجملة الثانية تنكتبوا في المقدمة، لأن كيف ما شرحت لكم قبيله المقدمة تتكون من 3 المراحل. نشوفوا étape 2. étape 2 تنسميوها le sujet posé. définir une problématique. طرح إشكالية. إذا تنطرحوا الإشكالية يعني تنقولوا الآراء المختلفة اللي كاينة في الموضوع. alors نشوفوا كيفاش تكتب هذه الفقرة هذه، وهذه الفقرة للإشارة هي الفقرة الثانية تكون في المقدمة. إذا المقدمة تكتب الفقرة الأولى اللي هي عرض الموضوع، والفقرة الثانية هي طرح الإشكالية. نشوفوا كيفاش تنطرحوا الإشكالية. alors ناخذ المثال فرنساوية. ceci dit, ce sujet partage les opinions ou les points de vue en 2 catégories ou en 2 castes ou en 2 rangs. La première prétend que, pense que, estime que, plus opinion. Par contre, en revanche, la deuxième voit que, considère que, croit que, plus opinion. Alors laquelle des 2 points de vue doit-on défendre? إذا في هذه الفقرة هذه اللي قرأت عليكم دابا دوك الكلمات اللي مكتوبين بالخضر غنختار من بيناتهم، ما يمكنش نديرهم بجوج، غنختار من بيناتهم اللي عجبتني. واوبينيون واحد اوبينيون جوج هما الرأي والرأي المعاكس، يعني الآراء المختلفة اللي كاينة في الموضوع. وهنا تنكونوا طرحنا الإشكالية وساليناها بواحد السؤال إشكالي اللي غنشوفوا الترجمة ديال هذا الشيء بالعربية. بالعربية شنقولوا؟ ومنه هذا الموضوع يقسم الآراء، ولا إلا ما عجبتناش الآراء وجهات النظر اللي هي الفوق عندنا لي زوبينيون ولا لي بوين دو في، إلى فئتين اللي هي اللي عندنا الفوق هي كاتيجوري، ولا إلى طبقتين اللي هي اللي عندنا الفوق كاست، ولا إلى مجموعتين اللي عندنا الفوق هي غون. الأولى تدعي أن، ولا تعتقد أن، ولا تعتبر أن، زائد الرأي رقم 1. إذا هنا تنكونوا هضرنا على الرأي رقم 1، عطينا عليه فكرة، ماشي بالضرورة كتبنا فيه بزاف، عطينا على الفكرة. مثلا الفئة الأولى ترى أن التدخين مضر للصحة مثلا، وبفرنساوي يقولوا مثلا la première catégorie voit que la cigarette est nuisible à la santé. وتندوزوا الفئة الثانية. ومن ناحية أخرى وعلى العكس من ذلك، alors هنايا اللي هي اللي عندنا بالفرنساويه الفوق par contre en revanche اختار وحده فيهم اللي عجبتك. ومن ناحية أخرى وعلى العكس من ذلك ترى، تظن، تعتبر الفئة الثانية، يعني ترى الفئة الثانية ولا تظن ولا تعتبر. الفرنساويه درناها voit que, considère que, croit que، زائد الرأي رقم 2. وتنجيو تنطرحوا التساؤل. إذا أي من وجهتي النظر يجب أن ندافع عليها؟ إذا هنا تتحط راسك انت باش تاخذ الموقف ديالك، واش غتمشي مع الفئة الأولى ولا الفئة الثانية. إذا هنا قبل ما ندوز من هذه المرحلة نعطيكم واحد مثال شفوي غنخدموا فيه المرحلة رقم 1 والمرحلة رقم 2. نفترضوا أننا بغينا نهضروا على الموضوع ديال مثلا الموضوع ديال التدخين. الوغ غنبدا الموضوع ديالي من الفوق، غنقول لك مثلا في ايامنا لا نبدا مثلا ناخذ مثلا رقم 3 كما قلت لكم، قلت تعجبني رقم 3.
الوغ غنقول لك اليوم حول العالم تستدعي قضيه كذا الكثير من الاهتمام. نهضروا على التدخين. اليوم حول العالم تستدعي قضيه التدخين الكثير من الاهتمام. انا كتبت الجمله الاولى. غنجي دابا لتحت المرحله الثانيه. ومنه هذا الموضوع يقسم الآراء إلى فئتين. الفئة الأولى ترى أن التدخين مضر بالصحة، ومن ناحية أخرى الفئة الثانية ترى أن التدخين يساعد على نسيان المشاكل. إذن أي من وجهتي النظر يجب أن ندافع عليها؟ إذن احنا صغنا المقدمة بجوج فقرات. ممكن نقولوا هادشي بالفرنساوية، غنقولوه بالفرنساوية. اش غنقولوا مثلا aujourd'hui partout dans le monde la question du tabagisme suscite beaucoup d'intérêt. انا كتبت الفقرة الأولى. Ceci dit, ce sujet partage les opinions. ما اختارتش les points de vue، اختارت les opinions. Les opinions ont deux catégories. اختارت catégorie. La première prétend que la cigarette، انا نكتب opinion واحد، نكتب opinion واحد، que la cigarette est nuisible à la santé. Par contre, la deuxième voit que la cigarette est un moyen pour oublier les problèmes. Alors, laquelle des deux points de vue doit-on défendre? إذن هذه المقدمة هكا تتساغ بجوج طرق، ثلاثة طرق. المهم الطريقة الأولى تنديروا عرض الموضوع، والطريقة الثانية تنديروا عرض الإشكالية. إذا نستمروا تاني ونشوفوا المراحل الأخرى. أنا ندوزوا مرحلة أخرى. المرحلة الثالثة هي تنحدوا الموقف ديالنا دابا، ولكن باش نحدوا الموقف ديالنا نحاولوا ندخلوه مع العرض. Alors maintenant on va passer à la deuxième étape, c'est le développement. Le développement اللي هو العرض. Alors pour écrire le développement on doit suivre un plan et je vous propose dans cette étape deux plans. Alors باش نكتبوا العرض خصنا نتبعوا واحد الخططه، وهاد الخططه عندي جوج خططات لكم هنايا، ممكن تختاروا اللي بغيتوا. كاينه الخططه البسيطه اللي هي نورمالمون خصكم تستعملوا في الامتحان لان الوقت ما يكفاكمش، ما يكونش عندكم الوقت كافي باش ديروا الخططه الثانيه. ولكن انا اقترحت عليكم هنايا جوج خططات، الخططه العاديه والخططه اللي شويه معقده وخصك تكتب فيها بزاف. الو نشوفوا شنو هما هاد الخطط. الخططه الاولى تتسمى لو بلان سامبل. لو بلان سامبل دونك هنا تنتكلم الاشاره باش نذكركم، تنتكلم على العرض، ما تنتكلمش على المقدمه سالينا معها. الوغ تنتكلموا على العرض. لو بلان سامبل. لو بلان سامبل نشوفوا كيفاش داير. لو بلان سامبل فيه هادشي اللي غنشوفوا دابا. الوغ اون écrit le développement en deux paragraphes. الوغ لو بلان سامبل تنكتبوا فيه جوج فقرات. الفقره الاولى نشوفوا واش نديروا فيها. Paragraphe 1, présenter son point de vue. Alors الفقرة الأولى تنعرضوا وجهة النظر ديالنا. alors عرض وجهة نظرك في الموضوع. مثلا نقول باش كنا تنتكلموا على التدخين، إذا في العرض الفقرة الأولى في العرض عاد تقدم وجهة النظر ديالك، واش أنت مع التدخين ولا ضد التدخين. عاد تقول مثلا أنا شخصيا مع التدخين ولا أنا شخصيا ضد التدخين. هذه الفقرة رقم واحد في البلان سامبل. الو في البلان سامبل عندنا الفقرة رقم جوج. الفقرة رقم جوج نشوفوا واش نديروا فيها. الفقرة رقم جوج باراغراف 2 justifier le point de vue donner des arguments. إذا نشوفوا شنو هي بالعربية شتعني هذه الهضرة. الفقرة الثانية تتعني تبرير وجهة النظر، تقديم الحجج. إذا هنايا أنت عاد تقدم الحجج ديالك. مثلا قلتي أنا مع التدخين في الفقرة الأولى، إذا قول لنا علاش، جاوبنا علاش أنت ضد التدخين. أعطيني واحد المجموعة من الحجج، واحد 5 الحجج ولا 4 الحجج، وأعطي عليهم أمثلة باش تبرر لنا وجهة النظر. ولا مثلا قلتي لنا أنا ضد حكم الإعدام، جي الفقرة الثانية وعاد تقول لنا علاش أنت ضد حكم الإعدام. إذا هذا هو باختصار هو ما يسمى بلو بلان سامبل. ومن دابا شوية أنا غنوري لكم هذا البلان سامبل بالتفاصيل ديالو وكيفاش تكتبوه باللغة العربية وباللغة الفرنسية وكيفاش تكتبوه بطريقة سهلة. المنهجية تكون عندكم، ولكن يخصكم انتم على الأفكار على حسب الموضوع اللي يتحط لكم، ولكن المنهجية هي اللي غنوريكم دابا كيفاش تكتبوه. الوغ هذا لو بلان سامبل هو أسهل واحد
وهو اللي تنصحكم به انكم ديروه في الامتحان، لانه غيسهل عليكم مأمورية وعاد تستافدوا منه بزاف. الوغ ندوزو لو بلان الاخر اللي هو لو بلان دياليكتيك، الخطط الجدليه. هاد الخطط الجدليه ما سهلاش، لان هنا غنشوفوا المراحل ديالها وغيبان لكم بانها ما سهلاش. الوغ نشوفوها المراحل ديالها. الوغ اون ايكري لو ديفلوبمون اون 3 باراغراف. تنكتبوا هنايا ثلاثه لي باراغراف، ولكن يعني باش ما نخبيش عليكم لي باراغراف ماشي ساهلين باش نكتبوهم، لان كل باراغراف تياخذ واحد الحيز كبير وتيحتاج مجموعه من الافكار ومجموعه من الحجج. الوغ نشوفوا الباراغراف الاول اش نديروا فيه. الوغ لو باراغراف 1 لا تيز، شرحوا شنو هي لا تيز. الوغ الفقره الاولى عرض الاطروحه ودعمها بالحجج والامثله. اذا هنايا في الفقره الاولى تطرح الاطروحه الاولى. مثلا كاينين الناس تيقول لك حنا مع التدخين، الوغ عاد تهضر على هاد الناس هادو، عاد تقول مثلا العديد من الناس يرون ان التدخين جيد ويدعمون افكارهم بمجموعه من الحجج، وهي هنا عاد تعطي الفكره ديالتهم والحجج ديالهم فقره واحده، وهنا راه ما ساهلش لانه صعيب. اذا عاد تعطي الفكره ديالتهم وجهه النظر ديال الناس الاولين، المجموعه الاولى مثلا تقول هاد الناس الراي ديالهم وجهه النظر ديالهم انهم مع التدخين وها علاش. اذا هذه الفقره رقم 1. فقره رقم 2. فقره رقم 2 فيها لونتي تيز يعني وجهه النظر المعاكسه. هاي الفقره الثانيه عرض الاطروحه المناقضه ودعمها بالحجج والامثله. اذا ثاني عاد تكتب ثاني هنا واحد الفقره ثاني كبيره فيها ثاني الناس اللي تعارضوا الناس اللي كتبتي عليهم في الاول. مثلا قلتي في الفقره الاولى هناك العديد من الاشخاص الذين يحبون التدخين وذلك لعده اسباب وها هي الاسباب. عاد تجي دابا تقولوا على النقيض من ذلك يوجد اشخاص هم ضد التدخين ويدعمون فكرتهم هذه بمجموعه من الحجج، وهي وعاد تعطيتهم الحجج ديالهم. اذا هنا فقره ثاني كبيره اخرى اللي فيها الحجج ديال الفكره المناقضه. اذا باختصار اش نديروا هنايا؟ الفقره الاولى تنديروا فيها يعني الناس اللي مع الفكره ولا ضد الفكره. اللي مع الفكره مثلا بدينا اللي مع الفكره وتنعطيهم الحجج ديالهم، والفقره الاخرى تنديروا الضد ديالها، يعني الناس اللي ضد الفكره والحجج ديالها. ولكن انت ككاتب ديال النص ما تدخلش، ما تقولش الراي ديالك، لان هنا عاد تهضر بشكل محايد. كاينين واحد الناس تيقولوا كذا وكذا ها علاش، وكاينين ناس اخرين في الفقره الاخرى تيقولوا كذا وكذا وكذا وها علاش. وهذاك ما بين الفقره الاولى والفقره الثانيه غيكون تضاد، يكونوا مضادين. الوغ تنجيو للفقره الثالثه. الفقره الثالثه اش نديروا فيها؟ الفقره الثالثه تنديروا لا سانتيز. شنو هي لا سانتيز؟ هو التركيب، الخلاصه، يعني الخلاصه اللي استخرجنا من الفقره الاولى والفقره الثانيه. يعني اشنو الراي ديالنا مثلا باختصار ما بين الفقره الاولى والفقره الثانيه. هاد الناس تيكميو ولا مثلا تيدخنوا ها علاش بغاو يدخنوا، وهاد الناس ما تيحملوش التدخين ها علاش ما تيحملوش. اذا خصني نستخلص واحد الفكره من هذوك الافكار بجوج اللي هما مضادين. الوغ هنايا نشوفها بالعربيه. الفقره الثالثه التركيب، ملخص يجمع بين الاطروحه ونقيضها. يعني واحد الملخص يجمع ما بين الفكره اللي كاينه في الفقره رقم 1 والفكره اللي كاينه في الفقره رقم 2. وهذه الفقره رقم 1 والفقره رقم 2 حنا كيف ما قلت لكم هما مضادين. اذا ندوزو نشوفوا هاد لي بلون ونركزوا بزاف على لو بلون سامبل. وهنايا الا لاحظتوا في هاد لي بلون هادو ديال العرض رانا ما عطيتكمش الخاتمه، لان ما خدمتش معكم الخاتمه راه سهله اصلا. دونك انا خدمت معكم العرض والمقدمه لانه هما اللي صعب. الوغ نشوفوا لو بلون سامبل. شوفوا لو بلون سامبل. الوغ لو بلون سامبل نبداو ان شاء الله. كيفاش يتكتب لو بلون سامبل؟ المنهجيه، كيفاش نكتبوا لا ميثودولوجي. فوالا اذا نبداو على بركه الله. لو بلون سامبل العرض كيفاش يتكتب؟ الوغ مباشره هنايا هاد المنهجيه اللي غنعطيك دابا مباشره شد ستيلو وكتبها. علاش؟ لان هي الطريقه باش تكتب النص. غيبقاو خاصينك على الافكار، ديك الساعه الافكار انت عاد تقلب عليهم ولا عاد تحاول تحفظ مجموعه من الافكار قبل ما تدخل الامتحان ولا اي حاجه. فوالا نشوفوا
الفكرة الطريقة الأولى كيفاش نكتب. إذا باراغراف 1 بريزونتي لو بوين دو تقديم وجهة النظر في العرض. نهضر عليها يعني تاخذ موقف، انت تاخذ موقف ديالك. الو نشوفوا كيفاش تكتب بريزونتي ان بوين دو. فوالا الفقرة الأولى عرض وجهة نظرك في الموضوع. إذا هنا خصك تاخذ موقف. الو نشوفوا هنا هذا الموقف كيفاش ناخذوه. Personnellement, je pense que plus opinion pour plusieurs raisons. Alors نشوفوها بالعربية شتاني. أنا شخصيا أعتقد أن زائد الرأي إما مع أو ضد، وذلك لعدة أسباب. مثلا إذا كنا نهضروا على التدخين نقول لك شخصيا أعتقد أن التدخين مضر جدا وذلك لعدة أسباب. ولا شخصيا أعتقد أن التدخين ليس جيدا وذلك لعدة أسباب. نقدروا نقولها هنا بالفرنساوية نقول لك personnellement je pense que le tabagisme est nuisible pour plusieurs raisons. أنا دابا خديت الموقف ديالي. هذه الطريقة الأولى إلا بغيتي تاخذ الموقف. بغيتي طريقة أخرى شوفوا الطريقة رقم 2. Personnellement je pense que plus opinion car il suffit seulement de réfléchir un peu de temps pour se rendre compte que cette idée est totalement ou là entièrement acceptable ou là inacceptable ou là inadmissible pour plusieurs raisons. Alors أنا شخصيا هذه الطريقة تتعجبني. هذه الطريقة الثانية ديال الكتابة تتعجبني لأن فيها جملة طويلة وجملة مكتوبة بطريقة زوينة. إذا نتمنى أنكم تستعملوا هذا الأسلوب الثاني لأنه أسلوب أفضل. أنا نترجموه بالعربية ونشوفوا واش يعني. أنا شخصيا أعتقد زائد الرأي ديالك لأنه بمجرد التفكير لوهلة ندرك أن هذه الفكرة كليا مقبولة أو مرفوضة على حسب انت شنو بغيتي. هنا عبرتي على الرأي ديالك بلا ما تدخل في الرأي بلا ما تقول شي حاجة. هذه الفكرة مقبولة أو مرفوضة وذلك لعدة أسباب. مثلا نأخذ مثال على التدخين. شخصيا أعتقد أن التدخين مضر لأنه بمجرد التفكير لوهلة ندرك التي اخطأت. شخصيا أعتقد هنا تعطي الرأي ديالك مثلا أن التدخين ليس جيدا لأنه بمجرد التفكير لوهلة ندرك أن هذه الفكرة كليا مرفوضة وذلك لعدة أسباب. يعني الفكرة ديال التدخين. Alors personnellement je pense que le tabagisme est nuisible car il suffit seulement de réfléchir un peu de temps pour se rendre compte que cette idée est totalement inacceptable pour plusieurs raisons. يعني الفكرة اللي هي غير مقبولة inacceptable اللي هي فكرة التدخين. alors كنت نكتبوا الفقرة الأولى نشوفوا واش عندي شي طريقة ثالثة. alors الطريقة الثالثة en ce qui me concerne ولا ما عجبتنيش en ce qui me concerne pour moi pour ma part de mon côté je suis tenté de dire que j'approuve je désapprouve j'accorde je consens je condamne plus l'idée pour plusieurs raisons. alors نشوفوا هذه الفكرة هذه. هنا الكلمات اللي مكتوبين بالأحمر بين قوسين ولا الكلمات اللي مكتوبين بالبرتقالي بين قوسين وبيناتهم سلاش تنختار بيناتهم. alors نشوفوا هنايا فيما يخصني إلا ما عجبتنيش بالنسبة لي اللي هي الفوق pour moi من جانبي اللي هي من الفوق de ma part من جهتي اللي هي من الفوق de mon côté أميل إلى القول أنني أوافق أضم صوتي إلى أرفض أدين أستنكر. وهذه الكلمات كلهم راه مكتوبين الفوق بالبرتقالي. الفكرة التي تقول زائد الفكرة وذلك لعدة أسباب. alors نأخذ مثال فيما يخصني أميل إلى القول أنني أرفض الفكرة التي تقول أن التدخين جيد وذلك لعدة أسباب. alors نقولها بالفرنساوية en ce qui me concerne je suis tenté de dire que je désapprouve l'idée que la cigarette peut nous relaxer ou peut nous aider à oublier nos problèmes pour plusieurs et cela pour plusieurs raisons وذلك لعدة أسباب. إذن هذه فقرة ثالثة.
الطريقة الرابعة باش يمكن نكتب الفقرة الأولى في العرض. En ce qui me concerne, je suis tout à fait contre ou pour l'idée pour plusieurs raisons. وهذه هي أسهل طريقة ممكن تستعمل. Alors نشوفها بالعربية. فيما يخصني أنا كليا مع أو ضد الفكرة التي تقول زائد الفكرة، وذلك لعدة أسباب. مثلا فيما يخصني أنا كليا ضد التدخين، وذلك لعدة أسباب. فيما يخصني أنا كليا ضد الإعدام، وذلك لعدة أسباب، ولا مع الإعدام، وذلك لعدة أسباب. Voilà. En ce qui me concerne, je suis tout à fait contre la peine de mort pour plusieurs raisons. Ou là, en ce qui me concerne, je suis tout à fait contre la polygamie pour plusieurs raisons. فيما يخصني أنا كليا ضد تعدد الزوجات، وذلك لعدة أسباب. دونك أنا هنايا درت الموضوع ديالي. فوالا. نزيدو دابا الفقرة رقم جوج. فقرة رقم جوج. الفقرة رقم جوج اللي هي تنحط فيها الحجج ديالي وتنبدا ندافع على وجهات النظر اللي يلا كيخديت دابا في الفقرة رقم واحد. يعني في الفقرة رقم واحد كيف ما شفنا اشنو درنا، اننا خدينا موقف، حددنا الموقف ديالنا من الموضوع، واش حنا معاه ولا ضده. اذا الفقرة الثانية خصنا، وهذه الفقرة هي اللي صعيبة علاش، لان تحتاج بزاف ديال الحوايج، تحتاج لي ليان لوجيك، وهنا غنحاول نعطيكم هنا لي ليان لوجيك في هذه الفقرة هذه، وتحتاج الافكار. اذا غيبقى لكم على الافكار اللي غتجبدوا. Alors le paragraphe 2 justifie le point de vue et donner des arguments. تعليل وجهات النظر واعطاء الحجج. نشوفوا الفقرة هي كيفاش نديروا هذه الفقرة كون تنكتبوها. alors نبدا بالحجج. تنقول d'abord، يعني ما عجبتنيش d'abord تنقول premièrement ولا en premier lieu ولا de prime abord اللي عجبتك. plus argument 1. plus argument 1. l'argument هي الحجة. Et l'exemple le plus significatif nous est fourni par l'exemple 1. تنعطي مثال على الحجة رقم 1. تندوز ثاني الحجة رقم 2. تنقول ensuite ولا deuxièmement ولا en second lieu ولا en plus. Donc على حساب إلا استعملت premièrement الفوق غندير deuxièmement لتحت، إلا استعملت en premier lieu غنستعمل en deuxième lieu. Plus argument 2. Plus et nous pouvons le démontrer en prenant l'exemple 2. زائد exemple 2. زائد المثال الثاني على الحجة الثاني. Puis, ثم. En troisième lieu, en outre, de surcroît, on peut aussi ajouter que, plus argument 3. Et on peut citer à titre d'exemple, exemple 3. Enfin, en dernier lieu, en définitif, finalement, et je terminerai en disant, plus argument 3, et le cas 2, plus exemple 4, en est l'illustration la plus frappante. إذا نشوفوا الترجمة ديال هذا النص هذا باش ممكن تكتبوه بسهولة وتفهموه بسهولة. الو الفقرة الثانية تبرير وجهة النظر أو تقديم الحجج. الو نشوفوا تبرير وجهة النظر أو تقديم الحجج. الو بداية، أولا في المقام الأول في البداية زائد الحجة رقم 1. هنا خصني نكتب الحجة، يعني خصني نجيبها من عندي أنا، الحجة خصني نجيبها نفكر فيها. والمثال الأكثر دلالة على ذلك يمكن إبرازه من خلال، ونعطي مثال على الحجة الأولى. ثم ثانيا وفي المقام الثاني إضافة إلى زائد الحجة رقم 2، ويمكننا إثبات ذلك من خلال، وأعطي مثال رقم 2. ثم ثالثا وفي المقام الثالث وعلاوة على ذلك يمكننا أيضا أن نضيف زائد الحجة رقم 3، ويمكن أن نذكر على سبيل المثال زائد المثال رقم 3. أخيرا وختاما وفي النهاية وسأختتم بالقول زائد الحجة رقم 4 وحالة زائد المثال رقم 4 تحتوي على التوضيح الأكثر لفتا للانتباه. إذا هنا إذا لاحظتوا معايا في هذه الفقرة هذه درنا 4 الحجج، وكل حجة عطيناها مثال خاص بها. مثلا كنت نهضر مثلا على التدخين غنقول لك اولا التدخين مضر بالصحه. اذا هاي بدايه التدخين مضر بالصحه غنكتبها في الحجه رقم 1. والمثال الاكثر دلاله على ذلك يمكن ابرازه من خلال الامراض
التي يسببها التدخين مثل مثل السرطان. إذا نحن أعطينا حجة الأولى وزدنا عليها مثال ناخذوها بالفرنساوية نقولوا مثلا d'abord la cigarette est nuisible à la santé et l'exemple le plus significatif nous est fourni par le nombre مثلا exponentiel du cancer du poumon مثلا. إذا هنايا أعطيتك مثال على يعني حجة ومثال. إذا هنا خصنا دائما فاش تكونوا تصايبوا الافكار ديالكم هذه هي اصعب مرحله تقريبا في لو بلون سامبل لان خصك تحتاج هنا بحال هنا مثلا الصيغه هي عندك كتب بها ولكن تحتاج ضروري تحتاج لك الافكار خصك تكتب حجه وتعطي عليها مثال. اذا المساله ضروريه. اذا هذه هي الفقره الثانيه وهذه هي الفقره الاخرانيه في العرض. وتبقى لكم الخاتمه من بعد. الخاتمه خصكم ديروها دونك الخاتمه تالاخر وغنشير لكم نعطي بعض الافكار عليها. الو ندوزو دابا لو بلون الثاني اللي هو لو بلون دياليكتيك. العرض يعني غنشوفوا العرض بالطريقه الثانيه اللي هي لو بلون دياليكتيك يعني الخطط الجدليه. نشوفوا المنهجيه لا ميثودولوجي. الو كما قلت لكم قبيله لو بلون دياليكتيك تتكتب في ثلاثه الفقرات. الفقره الاولى تنعطيو وجهه النظر المناصره ولا اللي مع وجهه النظر مع، والفقره الاخرى تنعطيو وجهه النظر ضد، والفقره الثالثه تنعطيو واحد الخلاصه لديك وجهه النظر الاولى ووجهه النظر الثانيه. الوغ نشوفوا كيفاش تكتبوا هاد لو بلون دياليكتيك. نشوفوا كيفاش يتكتب. الوغ نبداو باراغراف 1 لا تيز. باراغراف 1 اذا نشوفوا الباراغراف الاول اللي هو لا تيز. الوغ لا تيز اللي هي وجهه النظر اللي تندفعوا عليها. Alors les personnes qui disent que plus la thèse étaye, renforce, appuie, soutiennent, consolident leur thèse par un bon nombre d'arguments. D'abord, argument 1. Par exemple, exemple 1. Ensuite, argument 2, à titre d'exemple, exemple 2. Enfin, argument 3, comme le prouve l'exemple 2, exemple 3. إذا هذه الفقرة هذه تنعرضوا فيها وجهة النظر رقم 1 ديال الناس مثلا اللي مع الموضوع وتنعطيو الحجج ديالهم بحال هنا كما لاحظتوا عطينا 3 الحجج. الوغ نشوفوا هذه الفقرة باللغة العربية. الوغ الفقرة الأولى عرض الأطروحة ودعمها بالحجج والأمثلة. يعني الأطروحة يعني الفكرة الأولى اللي تدافع عليها بعض الناس. الوغ نشوفوا هنايا باللغة العربية الأشخاص الذين يقولون أن زائد الأطروحة 1 مثلا الأشخاص الذين يقولون أن التدخين جيد ولا يدعمون مثلا الأشخاص الذين يدعمون مثلا الفكرة. يدعمون يعززون أطروحتهم ولا فكرتهم بمجموعة من الحجج. أولا زائد الحجة الأولى على سبيل المثال ونعطي مثال على الحجة رقم 1 ثم الحجة الثانية نعطيو الحجة الثانية كما يظهر ذلك في ونعطي الحجة المثال على الحجة الثانية وأخيرا الحجة الثالثة وخير مثال على ذلك هو ونعطي المثال رقم 3. مثلا الأشخاص الذين يقولون أن التدخين يعني غير جيد يدعمون أطروحتهم بمجموعة من الحجج. أولا أن التدخين مضر بالصحة على سبيل المثال يسبب أمراضا مثل السرطان. ثم التدخين مثلا يبذر الأموال كما يظهر ذلك في مثلا عدد العلب التي يشتريها الشخص والتي تكلف أموالا طائلة. وأخيرا التدخين يضر بالناس الذين يتواجدون حولنا وخير مثال على ذلك هو الانزعاج الذي نراه مثلا في بعض الناس في المقاهي
عندما يدخن أحد قربهم مثلا. إذا هذه هي الطريقة باش غنكتبوا يعني الأطروحة رقم واحد، الفكرة رقم واحد ديال الناس الأولين. الوغ بنفس العملية ممكن نكتبوا داكشي فرنساوية. مثلا نقدروا نقولوا les personnes qui disent que la cigarette est nuisible à la santé étayent يعني هي يدعمون، renforce يقوون، appuie يدعمون، soutien يدعمون، consolide يدعمون leur thèse par un bon nombre d'arguments بعدد من الحجج. d'abord مثلا كيف ما قلنا دابا شويه، d'abord la cigarette fait des maladies, par exemple le cancer. Ensuite la cigarette gaspille l'argent. À titre d'exemple, le nombre des paquets qu'on achète de cigarettes peut coûter trop cher. Enfin, la cigarette peut nuire aux personnes qui nous entourent, comme le prouve l'exemple du dérangement causé dans un café par un fumeur. Voilà. إذا هنايا هذه هي الفقرة الأولى اللي تنديرو مثلا في لو بلان كما تنذكركم في لو بلان ونشوفوا كيفاش تكتب. Alors paragraphe 2 l'antithèse. l'antithèse إذا لا thèse هي الأطروحة والانتيتيز هي الأطروحة المعاكسة. إذا هنا نشوفوا الأطروحة المعاكسة الفقرة اللي فاتت. alors نشوفوا كيفاش تكتب. cependant, par contre, en revanche, mais toutefois, d'autres personnes s'y opposent en se défendant par d'autres preuves. Pour eux, on a l'argument l'oul. En l'occurrence, exemple 1. En plus, argument 2. De ce fait, exemple 3. De surcroît, argument 3. Ainsi, exemple 3. Sans oublier, argument 4. Comme le témoigne l'exemple de exemple 4. إذا هنا نشوفوا الترجمة ديال هذه الفقرة باش تفهموها أكثر. الوغ دائما الأمور اللي تتكون بين قوسين وبالأحمر يعني تنختاروا منها. نشوفوا هذه الفقرة هذه مترجمة. الوغ الفقرة الثانية عرض الأطروحة المناقضة يعني الأطروحة المعاكسة ودعمها بالحجج والأمثلة. الوغ كما دعمنا الأطروحة الأولى في الفقرة الأولى بالحجج والأمثلة، حتى هنا نديروا نفس العملية، ندعموا الفقرة الثانية يعني الأطروحة المناقضة والأطروحة المعاكسة ندعموها بالحجج والأمثلة. الوغ نشوفوا هنا باللغة العربية شي يعني هذا الشيء. ومع ذلك وعلى العكس من ذلك وعلى النقيض من ذلك ولكن ومن ناحية أخرى. دونك هذه هي الترجمة ديال داكشي اللي بالأحمر للفوق اللي هي par contre, en revanche, mais toutefois. المعارضون للأطروحة يعني المعارضون للفكرة يدافعون عن وجهة نظرهم بأدلة أخرى بالنسبة لهم وتعطي الحجة الأولى. في هذه الحالة وتعطي المثال رقم 1 على الحجة رقم 1 بالإضافة إلى زائد الحجة رقم 2 وبالتالي المثال رقم 2 علاوة على ذلك هي دو سيركخوا الفرنساوية دو سيركخوا زائد الحجة رقم 3 وكمثال على ذلك المثال رقم 3 دون نسيان الحجة رقم 4 كما يتضح ذلك مثال رقم 4. إذا هنايا هذه هي المنهجية ديال الكتابة. إذا أنت شنو مطلوب منك هنايا؟ مطلوب منك فقط أنك الوغ نشوفوها الفقرة الأخيرة اللي هي باراغراف 3 لا سانتيز. الوغ لا سانتيز اللي هي التركيب اللي هي الملخص ولا نتيجة الجمع بين الطريحة والنقيضة. ما معنى الطريحة والنقيضة؟ يعني الأطروحة ونقيض الأطروحة، يعني الفكرة اللي الناس مشاو معها والفكرة اللي ما مشاوش معها الناس، يعني ما بين يعني الضد والمناقض. صافا هي الطريحة والنقيضة يعني ما بين الفكرة المدعومة والفكرة الغير المدعومة. فوالا إذا نشوفوا كيفاش تكتب هذا الباراغراف. وهنا بحال تيكون بحال شوية الرأي ديالك، بحال تعطي الرأي ديالك. الوغ نشوفوا هنايا بغيف باختصار بغيف personne ne peut nier que. إلا عجبتك هذه الطريقة الأولى ممكن تقول il est évident que، ممكن تقول il est exact que، فوالا ممكن تقول
il est en effet possible que إذا هادو ممكن تعوض بهم on ne peut pas lier que plus l'idée principale de l'antithèse زائد الفكرة الأساسية ديال l'antithèse اللي هي الفكرة المضادة mais ولكن cependant pourtant néanmoins donc هادو خاصك تبدل معامي إلا ما عجبتكش مي دير وحدة من هادو il faut rappeler que يجب أن نذكر بزائد الفكرة الثانية الفكرة المناقضة هنا راه كاين واحد الخطأ نسيتو هنايا راه هنا خصني نزيد واحد دونك نسيتو اعتذر الوغ نشوفوا هنايا كيفاش تكتب هذه القضية الوغ plus idée principale de la thèse donc voilà هي صحتها idée principale de la thèse الفكرة الأساسية ديال الفكرة الأطروحة الوغ هنا بحال تلخص الأطروحة وتلخص الأطروحة المناقضة الوغ نشوفوا بالعربية باختصار اللي هي بغيف باختصار